soyez les bienvenus chez Bac Facile. Aujourd'hui, avec la deuxième partie de notre cours, le produit scalaire. Dans cette partie, on va traiter les paragraphes suivants. Le vecteur normal a une droite. L'équation cartésienne d'une droite caractérisée par un point et un vecteur normal par la distance d'un point à une droite. Donc, نبدأ على الاكتمال. أشنا هو la définition ديال le vecteur normal à une droite. إذا عندنا une droite اللي غنسميها أنا دي. راه أي متجهة عمودية يعني أي تو فيكتور أي متجهة عمودية على لا droite دي كتسمى un vecteur normal. كتسمى un vecteur normal à la droite دي. un vecteur normal. اشنا هو لو فيكتور نورمال؟ المتجهه المنظميه بالعربيه هي متجهه اللي هي بحال قلتي عموديه، ولكن ما كنستعملوش مصطلح عموديه، ما كنستعملوش مصطلح بيربونديكولار، كنقولوا سي ان فيكتور نورمال. بطبيعه الحال بوغ ان دروات il y a une infinité de vecteurs normaux. يقدر ندير ان اوتر فيكتور هنا نسميه ان بريم، هنا ان فيكتور نورمال نسميه دبل في، ان فيكتور يعني بالنسبه لواحد لا دروات كاين ما لا نهايه له من لي فيكتور نورمال. دونك المهم انه اشنا هو فيكتور نورمال. اذا كانت يدي ديالي انا ان دروات واحد لو فيكتور اللي هو بحال قلتي عمودي بمعنى بالفرنسي بيربونديكولار، ما كنقولوش ان فيكتور بيربونديكولار ا ان دروات، ولكن كنقولوا ان فيكتور نورمال ا ان دروات. اذا هاد لا ديفينيسيون دزنا منها. الان كيفاش كنعرفوا ليكواسيون كارتيزيان ديال دروات؟ دابور خصنا نعرفوا بان توت دروات دي اي مستقيم دي ليكواسيون كارتيزيان ديالو كتكتب على الشكل اكس بليس بي ايغريك بليس سي ايتيغال ا زيرو تيل كو A, B et C des réels appartiennent à 1. بحيث أن هذه الأعداد A و B و C ce sont des réels. كيفاش كنلقاو الفرق بين ليكواسيون ديال دروات و نوت دروات؟ كاين فقط في لي فالور ديال A و B و C. كاع لي دروات كيما بغات تكون هاد لا دروات راه ليكسبريسيون او ليكواسيون كارتيزيان ديالها كتكتب هكا. الان انا باش نلقى هاد ليكواسيون كارتيزيان ديال هاد لا دروات خاصني جوج د الحوايج باش نعمر اتاي. خاصني انا غير اتاي والسكر وانتهى الموضوع. دونك هنا بوغ ديتيرميني ليكواسيون كارتيزيان ديال لا دروات دي، الى سميت هاد لا دروات دي غادي نحتاج لواحد لو بوين ا كي ابارتين ا سيت دروات. مثلا نعطيو لي بوين ا نعطيو دو كوردوني دو 3، وغنحتاج واحد لو فيكتور نورمال مثلا غنسميوه ان ونعطيو دي كوردوني موان 3 4. اذا كيفاش كنحددو ليكواسيون كارتيزيان ديال هاد لا دروات دي بحيث ا ابارتيان ا دي اي ان الي لو فيكتور نورمال ا لا دروات دي؟ دابور كنكتبو ليكواسيون هكا، من بعد كنقول ليه بويسكو ان دو كوردوني ان موان 3 4 est un vecteur normal à la droite D, alors لو فيكتور نورمال اش كيدير؟ الله يجازيكم بخير، كيدير واحد الخدمه الله يجازيه بخير، كيعطيني لا فالور ديال ا وكيعطيني لا فالور ديال بي. دونك اش كتولي القضيه؟ كتولي فيها موان 3 اكس بليس 4 ايغريك وكنزيدو سي ايتيغال 0. دونك هنا الى لو فيكتور نورمال عطاني صافي لي فالور دا او بي دار خدمتو الله يجازيه بخير. كيجي الدور ديال لو بوين بويسكو A de coordonnées 2 3 appartient à la droite D. اذا اش كنديرو؟ كنعوضو هاد جوج في 3 جوج في البلاصه ديال اكس، عفوا جوج في البلاصه ديال اكس، و3 كنعوضها في ايكغيك غير باش نلقى السي. اون فوا نلقى السي كنرجعها لي. مفهوم؟ دونك لاحظ هنا غتكون عندي موان 3 فوا 2 بليس 4 فوا 3 بليس سي ايتيغال 0. اذا عندي موان 6 بليس 12 يعني 6، معنى ذلك ان سي ايتيغال موان 6. اذا كنرجع هادي وكنعوض سي بلا فالور موان 6 وكتكون عندي موان 3 اكس بليس 4 y موان 6 est égal 0. هي l'équation cartésienne de la droite D.
إذا هذه هي لا ميثود باش كنلقاو l'équation cartésienne d'une droite définie par un point et un vecteur normal. On va donner un autre exemple. Supposons عندي واحدة droite غنسميها دلتا ياك نسميوها هاد المرة دلتا واحدة droite دلتا أسيدي بحيث واحد لو بوان أ نعطيو لي كوردوني موان دو 7 appartient à cette droite ونختارو ان فيكتور نورمال مثلا ان نعطيو لي كوردوني 1 موان 1 ولا موان 4 نحيدو كاع هذاك 1 ونديرو مثلا 4 موان 4 الوغ كيفاش غنلقى ليكواسيون كارتيزيان دو لا دروات دلتا ياك بحيث A appartient à delta et N est le vecteur normal à delta. Alors, quand l'équation cartésienne de delta s'écrit sous la forme. L'équation cartésienne de delta s'écrit sous la forme AX plus BY plus C est égal à 0. ثم كنجي لو فيكتور نورمال قلنا لو فيكتور نورمال اش كيدير كيعطيني لا فالور دو ا شحال كتساوي وكيعطيني لا فالور دو بي لا يجازيه بخير بويسكو n 4 moins 4 est le vecteur normal a d donc غتولي عندي اش بلاص ا غتولي 4x وبلاصه b غتولي موان 4y بليس c est égal 0. اذا دابا لو فيكتور نورمال دار الخدمه ديالو الله يجازيه بخير الله يعاونو الله يسهل عليه الان كيجي الدور ديالو بوان ا او لا puisque le point A de coordonnées moins 2 7 appartient à la droite D ou la delta وحقاش كاع سميتها delta donc cela implique أنني خصني نعوض موان جوج نعوضها لإكس و7 نعوضها لإيكغيك غير حتى نلقى سي وكنرجع إكس و إيكغيك دونك غتكون عندي 4 فوا موان 2 بليس عندي هنا موان 4 فوا إيكغيك اللي هو 7 بليس سي إيكال 0 4 فوا موان 2 هي موان 8 موان 4 فوا 7 هي موان 28 بليس سي إيكال 0 إذا ناقص 28 غتعطيني ناقص 36 بمعنى ان سي إيكال 36 فبالتالي في الاخر غنلقى ليكواسيون دو لا دروات دلتا هي 4x موان 4y بليس 36 إيكال 0 الان يمكننا نقسم كلشي هادشي على 4 وتبقى ليكواسيون كارتيزيان صحيحه وغنلقاو x موان y بليس 9 إيكال 0 هي ليكواسيون كارتيزيان دو دلتا. الآن هاد جوج أمثلة كافيين باش تفهموا. الآن باسون à la distance d'un point à une droite. مزيان. La dernière partie fait la deuxième partie من le produit scalaire. إذا إلا عندي une droite D dans le plan وكاين هنا واحد لو بوان A de coordonnées x a y a. كيفاش كنعرف لا ديستونس la distance entre le point A et la droite D. خصنا نوتيو بان la droite D l'équation ديالها cartésienne هي x plus by plus c est égal 0. الخاص هي كتقول لي la distance entre le point A et la droite D est égale la valeur absolue de A fois xa plus B fois y A plus C racine de A carré plus B carré. غنعطيو مثال. دونك بالنسبة ل A و B و C هما هادو، هذا A وهذا B وهذا C بطبيعة الحال، هما باش كنخدم منها. و X A و Y A ce sont les coordonnées de A B. غنسيبوزي واحد لو بوان A par hasard نعطيه الإحداثيات 2 3 ونعطيه واحد ليكواسيون ديال دلتا مثلا نقولوا 2x moins 3y plus 1 égale 0. دابا انا بارازار هادشي
بغيت نحسب لا ديستونس اونتر لو بوين ا الى دغوات دلتا. دونك في هذه الحاله لا ديستونس اونتر لو بوين ا الى دغوات دلتا هي غادي تحسب بهذا لا ريلاسيون هذه. اذا تكون هي لا فالور ابسولي دو ا شكون هو ا هو 2 فوا اكس ا اللي هو اش 2 بليس اش موان 3 فوا y a اللي هو 3 بليس سي اللي هو 1. هادشي اونتر لا فالور ابسولي في داخل القيمه المطلقه. سي الغاسين دو a carré ça veut dire 2 à la puissance 2 plus b carré moins 3 à la puissance 2. donc تعطيني هنا 4 plus 9 ça veut dire racine de 13 et هنا 2 fois 2 4 moins 9 هي moins 5 plus 1 هي moins 4 بلا valeur absolue de moins 4 هي 4. إذا la distance في هذه الحالة entre le point A et la droite delta هي هذه. Donc merci de nous avoir suivis et à la troisième partie Inch'Allah.